السلام عليكم البنات. شوفوا كده، انا بغيتكم توقفوا معايا تعاونوني وترفدوا كاع الطلايق تاعكم لا للعنف ضد النساء. شوفوا اخواتي البنات، بغيتو الزواج، ها الزواج، شتي الزواج، ها الزواج. شوفي غير سقسيتو قلت له الا راك خارج طرو اخيتي وطلقتيه طرو وقدرني في صاحبو، تحسبي راه يضرب في صاحبو. طيح لي كاع لي تخاس، قال لي راكي حاسبه روحك ريهانه. قلت درتهم لك لي، قال لي ما نسحقش. رحت نجيب ولادي ملي يكون ما عرفونيش، انا واقفة هو يقول لي je veux maman، قلت له انا هي maman، قصت عليه الماء، خفت هي نخطف الطفل صغير، خفت هي نخطف. قلت لها non c'est le maquillage، maquillage périmé خسر لي الوجه، ما بغيتش نقول له زي ما كانش هنا. حقرني يا خالتي، حقرني مزية عندي خطة تاع الدواء، نجيب الدواء بعد الله وتقولي ربدني دقدقني وخرج. تا يعيطوا لها الواحد يقول لها جنازه، ما داروش كاع بيك اخياتي، ما داروش كاع بيك. يا حقرك راه ماشي في فرنسا، يا حقرك. رحت عند الطبيب قاوري، من دخلت عليه وشافني قال لي مدام شكون ضربك؟ قلت له طحت. قال لي non c'est pas possible طحتي. قال لي مدام قعدي تم نعيط 17، دير لي كاع الوسائل تاع الخشونه للاعتراف، ما بغيتش نقرر، خفت يطلقني. قال لي non madame، قال لي لك ال divorce، قلعت غير سمعت ال divorce.